بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نحكي عن الديف تول. شو وظيفة الديف تول؟ الديف تول بتحكي لك can help you edit page on the fly، يعني بتساعدك على تعديل الصفحة بشكل سريع. and diagnose problem quickly، بتساعدك كمان على اكتشاف المشاكل بشكل سريع which ultimately help you build better website faster. وكمان بتحكي لك في النهاية حتساعدك انك تبني ويب سايت بشكل افضل وبشكل اسرع. اخر محاضرة اخذناها عن الكلام، راح اطبق فكرة الديف تول على الكلام. شو كان في عندنا؟ كان في عندنا هيدر 1 هيدر 2 وباراجراف، وعملنا موضوع الكلام، الستايلات الخاصة في الكلام. تعال نشوف عملية الرن. انا عامل جو لايف، تمام، خليني اكبر لك اياها. ممتاز. ايش هي فكرة الديف تول؟ الديف تول بتعمل رايت كليك انسبكت، هيفتح عندك قائمة على اليمين. هاي القائمة فيها كثير شغلات، لكن اليوم نتعلم أشياء بسيطة، وفي المحاضرات القادمة راح يصير كل شوي نتعلم خاصية جديدة على حسب الحاجة اللي احنا محتاجين فيها الخاصية. اليوم بدنا نتعلم أول شغلة وهي الإليمنت. الإليمنت هي بكل بساطة بتوريك صفحة الاشتمال. انت في عندك هيدر، في عندك تايتل، في عندك ميتا، في عندك ستايل، كمان في عندك البادي. بحكي لك في البادي انت في عندك هيدر 1، انتبهت لما اوقف على هيدر 1 يظلل لي عليها هيدر 2، بعدين في عندنا باراجراف. طبعا حتقول لي ايش هو المربع الاورنج؟ هشرح لك اياه لقدام، شغله اسمها سي اس بوكس، هشرح لك اياه ايش يعني مارجن، ايش يعني بادنج، هنتعرف عليها ان شاء الله في المحاضرات القادمه. التركيز الاساسي في محاضره اليوم انه احنا بنقدر نشوف كل الخصائص الموجوده داخل صفحه الاشتمال في الاليمنتس. كمان في شغله اسمها ستايل. ستايل لما توقف على كل خاصيه بتعطيك الستايل اللي انت عامله. اكيد متذكر في المحاضره السابقه حكينا للهيدر 2 كلر ار بي جي الفا، حكينا مثلا انه كان في عندنا هنا ريد، بس معطيني الاوبسيتي 3. بدي ارجع على الكود واطلع هون على الستايل، يس في عندنا هون خطا 250 مش 2500. طيب لو بدي ازود الشفافيه برجع اعدلها زي هيك وبحكي له مثلا 1. انتبهت؟ هي صار احمر. هل أثر على الكود الأصلي؟ تعال نشوف مع بعض. ما راح يأثر على الكود الأصلي. يعني أول نقطة اكتشفناها إنه الديف تول هي فقط أنت بتعمل ستايل بدك إياه، بتشوف النتيجة بشكل سريع، بعدين بتاخذ هذا الستايل وبتطبقه عندك في مشروعك. يعني الديف تول بتساعدك إنك أنت تعمل تعديل بدك إياه على أكثر من إيليمنت، بعد تشوف هل النتيجة هاي مناسبة لك، ساعتها بتاخذ الكود من الديف تول وبتطبقه عندك في المشروع. كمان حتنتبه انه لكل عنصر في الانيميت له ستايل ديفولت. في البدايه حتحس الموضوع صعب لانه هاي الخصائص لسه ما تعلمناها، حنشرحها ان شاء الله في المحاضرات القادمه. طيب مثلا نروح على الباراجراف. في الباراجراف انتبه هون، قال لي الاصفر مشطوب عليه. ليه مشطوب على الاصفر؟ يس لاني عامل له كومنت. شفت كيف؟ طب لو عملت هيك تشيك، وقفت تشيك على الكلر الازرق، شو صار عندي؟ صار عندي يا اصفر. طبعا بتقدر تكتب هنا اي شيء بدك اياه، مثلا فونت سايز بكمل لحاله. خلينا نحكي مثلا هاي 40 بكسل، ما عجبنيش ال 40 بكسل، خليها 30 بكسل. اطلع كيف قاعد بعمل ابديت بسرعه، لما اشوف القيمه مناسبه بطبقها عندي في المشروع. هسا اكيد احنا لقدام رح تكون صفحتنا كبيره فيها كثير خصائص، مش منطقي الف على الكود سطر سطر. باستخدام هون المؤشر سيلكت، اكبس عليها وروح اختار العنصر اللي بدك اياه. مثلا انا بدي اختار هيدر 1، مباشره بروح يجيب لي الكود الخاص في الهيدر 1 والستايل الخاص في الهيدر 1. هيك احسن صح؟ هل في اختصار افتح فيه الانسبكت بشكل اسرع؟ بقول لك في. سكرها من هون، هي كلوز. في الويندوز نكبس على كنترول وشيفت وحرف الاي، هيفتح معك بشكل مباشر انسبكت. طب وفي نظام الماك او اس كوماند واوبشن وحرف الاي. وللناس ما بتحب الاختصارات، في عندك هون في الريفيو كان ويندوز او كان ماك او اس، تروح على الديفلوبر
والديفلوبر تول برضه هيظهر لك الانسبكت اللي هي الديف تول. تعلمنا اليوم اليمنت، تعلمنا الستايل، وتعلمنا كيف ممكن اعمل اي ستايل بدي اياه بشكل سريع واشوف النتيجه وبعدين اطبقها في الكود. اتمنى صارت الامور واضحه 100%، وبنشوفكم ان شاء الله في المحاضره القادمه، ويعطيكم العافيه.